السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايره صحتكم؟ مازالكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيت نخرجكم معايا شويه، عرفتكم في الحجر الصحي، جاكم الملل وتقلقتوا بحالي. ايوا قلت يلا نخرجوا نهزوا سكرنا ونخرجوا. يلا هو معايا. هانتوما كي كتشوفوا انا فقت اليوم مع الصباح، تغدينا وقبضنا الطريق. احنا غاديين واحد المدينه بعيده مني تقريبا بشي ساعه وربع ديال الطريق. وكي كتشوفوا الطريق اليوم هادشي نهار الحد، هانتوما كي كتشوفوا الطريق راها خاويه صراحه. الجو رائع جدا، ما كرهتكمش تكونوا معنا، وهانتوما معنا في الفيديو كامل من الاول حتى الاخر. هنا كي كتشوفوا هانتوما وصلنا هاد لافيل سميتها كاري لوغوي. بصراحه زوينه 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 ونقيه زعما كمدينه فنه. انا كنتصدم انه لي ريستورون عامرين. هانتوما غادي تشوفوا كلشي على عينيكم، لي ريستورون عامرين وما كايناش هذيك مسافه الامان، يعني كلشي جالس حدا شي. المهم هانتوما معايا في لا فيديو، باش ما تقولوش سميه خلاتنا ما داتناش معها، لا هانتوما مشيتوا معايا حتى البحر خطوه بخطوه. ساعتين لان لطيفه بغات عامل في الزكات حوايجها. يعني دابا انا مضطره كنقلب على شي مكازان اللي قريبه باش نشري لها ملبس. اوغوزمون لقيت كيابي كانت اقرب مكازه، ولكن يا البنات واحد الصف باش ندخل للمكازه، لدرجه انني عدفت الصف الناس بزاف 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 بزاف. حنت كيابي يلا حلات، قبل كانت تدير غير يعني غير باغ انترنيت الى شاباغ انترنيت. فالصراحه الله عرفتي واحد الزحمه وقولي واش غير الناس غيشريو الدقيق والزيت ماشي الحوايج. وهنا هاني بديت معكم الجوله ونخليكم مع لا فيديو.
شوفوا هنا، شوفوا لاكاس، شوفوا لاكاس كي دايره واحد الزحام، هذاك الصف كله هو اللي كتشوفوا فهي الناس. شوفوا وما كايناش مسافه الامان كي تنقول الموت ديال الزحام، ولكن ما عندنا ما نديرو. المهم فاش سالينا فانا رجعت للبلاصه اللي انا ساكنه فيها، وجيت خديت لهم عند واحد اللي تيخ بنتي غادي تحماقيه. ولدي تيقول لي ماما نمشيو ناكلو عند بنتي اختكم، نمشيو ناكلو عند بنتي اختكم. يلاه نيت انا عيانه، هذه 7:30 ديال العشيه. دوزتهم ديريكت درت لهم دي ساندويتش عند هاد مول الكباب وحنا كناكلو. يلاه بدينا الماكله، بدات الشتا كطيح وانت دي باش تاكلي في الداخل، فاضطرينا ناكلو بهذيك البريده وهذيك الشتا. ما نعاودش لكم، رغم ذلك كيجو زوين والوليدات فرحانين وهذا هو المهم. المهم البنات لا فيديو ديالي جات النهايه ديالتها، ولكن جيت قلت ما نخرجش من هاد لا فيديو تنقول واحد التهنئه ونقول بون فيت تو لي مامون دو موند. تنقول لكم جميع الامهات الله يخليكم لينا والله يعطيكم صحتكم، والله يخلي حتى مامتي ويعطيها صحتها ان شاء الله، ونعاود نرجع نشوفها مره اخرى يا ربي وتاج على راسي. ولي مامون اللي باقي صغار باقي دي جون بحالنا، فانا كنقول لكم مشوار باقي طويل مع وليداتنا، الله يعطينا الصحه والسلامه معاهم. اليوم هو عيد الام، اي ام حنا الحمد لله دائما عيد عندنا، ولكن اليوم كنبغي نهنئ جميع الامهات تلهنا البنات. كنقول لكم بون فيت انكور اون فوا، وكنقول لكم الى فيديو اخر. كنتمنى الدويره اللي جبت بكم تعجبكم، وتنتمنى الدويره اللي جبت بكم تعجبكم، وتنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.